واحد الاستشاره، الله يرضي عليكم، انا كنثق فيكم، mais عطيوني بكل صراحه. انا عارفه كاينين des mamans، كاينين حتى ناس كيفهموا في هذا الشيء اللي غيفيدوني. دابا ميرا ما بقاتش كتاكل، ما بقاتش كتاكل، ما بقاتش كتاكل. عرفتي كتعذبني وما بقاتش كتاكل، ولات ضعيفة ضعيفه. شنو باغيه؟ باغية غير الحليب، نانا نانا، تبكي وبغيت نانا، بغيت نانا. علاش فيها الجوع ما كتاكلش؟ واش عندها دابا، عندها شحال؟ عندها عام و6 شهور ولا عام و7 شهور؟ عام و6 شهور، عام ونص. واش ماشي مشكل نقطع عليها الحليب؟ انا هذا هو اللي جا ليا في بالي، قلت نقطع عليها الحليب غتولي تاكل، ولكن واش زعما صحي ليها ولا خاصها تكمل عامين ولا؟ والله حتى دخت. عرفتي ولات كتبرزطني، ما بقاتش كتاكل. في هذه الحالة شنو ندير ليها؟ واش هذاك الحليب نخليه ليها ولا نحيدو ليها؟ الا حيدتو ليها واش زعما ما ياثر لها والو، لا لا مناعة لا حتى شي حاجه؟ جاوبوني الله يحفظكم. محمد، قالوا لي عاودي لينا شنو كنت بغيت نعاود لهم البارح. عارفه شنو غنعاود لهم ولا لا؟ لا، بالفرنسي. شنو وقع لي النهار الثاني ديال ديال النهار الثاني اللي تلعب لينا في اللي تلعب الماتش ديال المغرب، النهار الثاني شنو وقع لينا؟ نسيتي؟ شو وقع علينا؟ والله ما فهمتش. التصييده اللي تصيدنا وطلعنا تالعين السماح. ايه والله عادي، تحصل تحصل. سمع سمع سمعوا، قال لك تحصل تحصل، كيفاش؟ لا، تحصل تحصل. لانك ما تصنتيش من الاخر، انت راسك قاصح. انا راسي وهذا اللي قاصح. راسه قاصح. انا راسي قاصح. تجي على راسه وقات. انا راسي قاصح. لأنه ما يسمعش. شتي انا ما شتي يسمعش انا اللي حواليه او واحد من ينصحه. انا قلت لك الجميع. ماش تصنتيش لاي حد يقول يصفط لك، ايه احنا agence، احنا مكتب، احنا ما ادري ايش، احنا نسالي ليك، ندير ليك، OK ويلا وتهدري شويه، يلا محمد نمشي نضرب مشوار، التليفون مغلق، التليفون مغلق 4 ايام، 4 ايام تليفون. مش هذا، شوفي هي خارجه من مشوار، رحت مش مشكلة، لكن شتي انا شتي انا شتي انا شتي انا. بالله من كلمة انا. شتي انا شتي انا شتي انا شتي انا. والعياذ بالله من كلمة. والعياذ بالله من كلمة أنا. شتي أنا لا يخطيني عليكم، شتي أنا شتي أنا لا يخطيني عليكم. أنا جوهرة جوهرة، شتيني جوهرة تلمع تلمع، ها ها ها. طالما انت تقولي جوهره اعرفي قيمتها. انت اللي خاصك تعرف قيمتها، ما انا راه عارفه، انا راه جوهره، مع جوهره تتعرف قيمتها، راه عارفه قيمتها. انا عارف قيمتي ولكن وتجلس أنت جلس عارفة قيمة نعاود نفسك. شوف انا باغي تناقر معايا خويا، انت مالك؟ طيب طيب، من جهتي اليوم مالك مالك يا محمد؟ ها؟ اول دوبي داخل الدار وصل لي. ابغى نصل. ايوا لا لا، سمعوا سمعوا، نعاود لكم، سمعوا سمعوا بلاتي. ايوا اختي، داك النهار حطيت لكم question réponse، قلت لكم عافاكم البنات اللي عندهم شي contact وكذا كذا. ايوا واحد السيدة بعدا faux compte، ما فيه حتى شي حاجه، دخلني الشك في هذيك. ايوا نقول لها عيقت انا وهايله، سيري توكلي على الله. دخلت، قالت لي ها هي النمره، دخلت على ديك النمره، تواصلت معها، قالت لي oui حنا agence كذا كذا، هي عندي اندونيسيا كاينه disponible. قلت لها واخا نقدر ندير معها interview؟ قالت لي دير معها interview، بديت تجي تشوفيها، تجي تشوفيها. قلت لها نجي نشوفها. قالت لي غدا، وشوفي شوفي التباته كتبتاتني، قالت لي 1:30 راه كنساليو، حيتاش غدا السبت 1:30 كنساليو، تقدري تجي قبل. قلت لها صافي، قلت لها 11 مزيان؟ قالت لي 11 مزيانه، وشكرتها ليا و professionnelle ولا لا وال salaire ونانا ولا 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 ولا. محمد تيشوفني فرحانه، كنقول ليه صافي صافي، تيقول لي غير زيدي، راه ما غاتمشيش بوحدك، غنمشي معاك، غير زيدي، راه ما نخليكش تمشي بوحدك. تيقول لي انتبهي يا نويله، تنقول ليه ما تخافش ما تخافش. ايوا يا لاله، الصباح انا تكلخت، نسيت ما صفت، ما قلتش لها localisation، mais c'est pas grave. الصباح نضنا، واخا كنا سهرانين مع كنلعب المغرب، فقنا لبسنا، اختك motivée، شوفي motivée من وراء محمد ولا تيقول لي لا تزعلي يا نويل، لا تزعلي، داك النهار داز عندي كيزف. ايوا يا لاله، زدنا، صيفط لها راه انا en route، وصل ال message، صيفط ليا localisation، ما وصلش ال message. من بعد واحد 10 minutes فاش قربت العين السبع، صيفط ليا localisation، ما وصلش ال message. ها هي غتجاوب، تنصيفط، التليفون طافي. كنتخيلوا. الى اليوم، الى اليوم طافي. الى يومنا هذا التليفون طافي، تخيل. تخيلوا معايا قمة التفاهه، تخيلوا معايا الى يومنا هذا التليفون طافي. واختك بقى محمد تيقول لي نمشي، وتنقول لها غير صبر محمد، راه يقدر ال chargeur، يقدر هذا. بقينا ملطوعين في عين السبع، ونهار السبت وداك الصباح وفايقه بكري، ايوا صيدت ابا حطيت لكم حتى story داك الصباح. ايوا تطلع وتهبط فيا، مع انا الا حطيت، انا هذا هو عيبي، الا حطيت شي حاجة في راسي عرفتي تقلبات ما دارتش، ولي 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 صافي ما كنكونتروليش راسي، كنولي طالعه ليا القنديشه، كنولي مقلقه، كنولي ما عندي خاطر نهضر، ما عندي. mais الحمد لله ربك كبير، وكاين واحد البنت اخرى صيفطت لي نمره اخرى ديال agence ديال بصح، والحمد لله وتيسرات والى اخره، والحمد لله اختي. والهلا يخطيكم عليا، واخا كاينين شي، ولكن الهلا يخطيكم عليا، عتقتوني بعدا. في معايا واحد العملية ديال Urbain Care، ديما كنوريها لكم. شوفوا دابا الشعر، البحر، ال piscine، الشمس، هذا راه غيتحرق لكم شعركم، ما يجي يوصل شهر 9 حتى الشعر يترزى. شوفي لي هاد البلاصة اللي درت فيها le spray اللي هذا، عرفتي واعر وتيسرح الشعر دغيا، بالاخص البنيتات حتى هما اللي شعرهم كيتخبل. شوفي معايا، شوفي البلاصة اللي درت فيها، شوفي انتم، شوف انتم، شوف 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 شوفوا، ياك شتي الشعر ما كيتحرقش؟ شوفي ليا البلاصة اللي ما دايرش فيها، شوفي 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 اللون، شوفي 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 الفرق. هانت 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 هانت، شوفي اختي، شوفي اختي، باش تعرفوا produit واعر الحماية ديال الشعر من الشمس، ونفس الوقت كيسرح الشعر. شوفي كيسرح الشعر، هذا رائع. ونفس الدور السيروم حتى هو كيحمي من الشعر، mais هذا شنو كيدير بوحدو، هذا شنو كيدير بوحدو. هذا الشعر كيتسرح دغيا وما كيكونش مشنتف. وعندكم هادي انا كنحماق عليها، هاد la crème راه كناخذها في النواع كاملين. شتي هادي une crème كديريها من بعد la douche ديالك، واعره. شي شعرهم اللي حرش، اللي واقف، اللي كيبغي ديك effet شعره بحال فازق، اللي كتبغي الشعر ديالها يكون رطب، هذا واعر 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 واعر. عندنا هذا قلنا كديريه من الوقت اللي بغيت تسرحي شعرك كتسرحيه، وفي نفس الوقت الشعر ما يتاثرش بالشمس. وعندك هذا الشعر اللي واقف، اللي مكهرب، اللي كيتخبل، اللي كتبغيه رطب، اللي عندها حرش كتبغيه رطيب، هذا واعر après la douche. وعندكم le sérum، هذا ما تيخلي لك شي حاجة سميتها les pointes، وكيرطب الشعر، وتا هو نفس الحاجة ونفس العمليه. ها نتوما غنديرو في هاد الجهه، ها نتوما غنديرو في هاد الجهه. هذا تقدر ديريه في الصيف وفي البرد. شوفي معايا، شوفي البلاصة اللي درتو فيها، ها والو والو. شوفي الجهة الاخرى، شوفي الجهة الاخرى، ها انت شوف شوف، شتي؟ واعرين واعرين واعرين. هذا تيرطب الشعر، ما تيخليش les pointes تشنتيف. هذا باش تسرحي به شعرك و en même temps تقدري ديريه في الوقت ديال الصيف، رائع وتيسرح الشعر دغيا. وهذا اللي كتبغي ترطب شعرها، الناس اللي عندهم الشعر حرش ولا كتبغي من بعد la douche شعرها يكون رطيب ليس. شوفي معايا هاد العبايات ديال السجود، راه الرحمة الرحمه. شوفي دابا انا غادي عند ماما لابسه غير هي، فنين البنات، فنين فنين، صليو بيهم وخرجوا تسخروا بيهم. شوفي هي راه c'est vrai que طويله، ها نتوما طويلة عليا انا، ولكن ماشي مشكل، تقدروا تقصروها الا كنتو بغيتو تخرجوا بيها، ولا بغيتو تخليوها غير الصلا خليوها طويله، انا ما عنديش المشكل، كنهز شوية بيدي. فنين، وشوفي حتى les détails اللي عندها في ليديدات. شوفي شوفي عندك شوفي les détails اللي عندها في ليديدات. غنحط لكم la page ديالها Sweet Spot. اختي غادي عند ماما نشرب قهوه. La beauté est dans le détail. Don't rush the magic. Taste the silver light. It's a mood, not a moment. شوفوا معايا واحد la commande متختخه، شوفي معايا شحال من déodorant خديت. ما تخلعوش، هادي ماشي ليا بوحدي. نهيلة عافاكي كوموندي لينا نهيلة. ديال داري، بحال الصداع ديال ولادي، بحال الصداع، ما يمكنش، وحق الله العظيم. شوفوا سالا ليا. شنو هو هادشي؟ لا حول ولا قوة. انا راه كنت اصلا كنجري من الدار عند ماما tellement صدعوني يا اختي. عرفتي العفارت كنولي كنغزل. شوفوا شوفوا الحب هذا، هادو دياولي. هذا صراحة انا عندي جوج، هادو واخداهم commande لواحد الناس ديال نهيله، commander لينا معاك. هادو دياولي وهذا اختي ديالي حتى السلاليه. هذا رائع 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 للوجه، رائع للعظام، رائع لهشاشة العظام، رائع للناس اللي حاملين. لا وحيده، انا ما بقيتش نشرب جوج، نشرب وحده. الله الحمد لله. اللي ما جربتش ال déodorant ديالها تجربها وتقول لي كي جاتها. يا صباح النور، صباح الخير وصباح الورد. غنصاوب اختي، غتقول لي نهيله بيض ومطيشه مع الصباح، نقول لكم البيض ومطيشه مع الصباح. فراسكم في الخليج راه عندهم عادي، حنا لا، حنا راه بيض ومطيشه عندنا في الغدا. صوبت ماما واحد المقيله داك النهار اللي كنت عندها نهار الحد، فاش ما صورتش ليكم شفت فطرت عندها. ويلي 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 شحال واعره. j'espère يا ربي طلع كيف ما صوباتها ليا. زويته ديال العود، غنرمي كلشي دقه وحده، مطيشه، قزبر ومعدنوس بزايد، تومه. انا كنزيد حتى التومه بودغ، عرفتوني انا والتومه. هذه الصراحة اختيارية، تقدروا ديروها تقدروا لا، mais انا ما نقدرش نستغنى عليها. paprika fumée، ملحه، بزار، سكينجبير، ثوم، كمون، راس المعلقة ديال القرفه، حميره حميره. شوفي باش تحيدي الحموضيه ديال المطيشه، رويس معلقه ديال سنيده. طياب الا بغيتي واعر، خفي عليه البوطه المهل وما تقرميش في العطريه. شوفي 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 شوفي، قال لك المثل قلب القدرة على فمها طلع البنت لامها. شوفي معايا هذا المنظر الجميل، شوف شوف، yummy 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 yummy. زيد شوية ديال الكزبر. ايه ايه ايه، يا بسم الله يا بسم الله. ها انت اختي، ها انت اختي. اختي انني مبهرة. دوري ما يمكنش شحال لذيذ وعباد الله. ولا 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 حتى البيض ومطيشه فيه وفيه. دابا السؤال يقول واش تقدري تاكلي البيض بمطيشه مع العسل ولا لا؟ هذه الخلطة ديال السي محمد. بالنسبة لي زوينه. شوفوا راه كتجي واعره. قولي لي شكون اللي تقدر تزعم وشكون اللي تقدر ما تزعمش. اي زعمي كتجي خطيره.